हिफाजत की दुआएं। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनत तरद्दी والهدم والغرق والحريق وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا وأعوذ بك أن أموت لديغا وأعوذ بك أن أموت لديغا اللهم إني أعوذ بك من التردي والهدم والغرق والحريق وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا وأعوذ بك أن أموت لديغا وأعوذ بك أن أموت لديغا